السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة، مرحبا بكم في فيديو جديد. سعيد جدا أنني معكم في هذا لا نوفيل فيديو اللي غادي نشوفها إن شاء الله لا كوريكسيون بالنسبة للإكزامان تاع الموديول استراتيجي اندستريال الخاص بالسيمستر 6. كنعتذر على الغياب اللي كان في الأيام اللي فاتت، ولكن هذا ما كيعنيش أننا ما نديروش الكوريكسيون تاع الإكزامان بالنسبة لهذا الموديول هذا. فبالتالي ضروري خاصكم تكونوا ضربتوا واحد الله على لي فيديو اللي داجوا من قبل. فبالتالي واحد نسبة كبيرة تاع أنه من بين لي شابيتر اللي شرحناه في لي فيديو من قبل بيان سور غادي تحط شي كيستيون منهم. هذاك الشيء علاش خاصكم ضروري تكون عندكم واحد الفكره باش نتخطيو هذا ليكزامان هذا تاع اليوم ان شاء الله. بالنسبه للكيستيون اللي عندنا اليوم اللي غادي نتخطيوها اللي كانت حطات في لوردينير تاع 2017 اللي هي لا كيستيون نيميرو 2 اللي كتقول بلا لافونتاج كونكورونسيال ايت ان افونتاج temporaire. Quel rôle a joué pour la stratégie de l'entreprise. فبالتالي هاد لو مو هذا تاع الكلمه تاع لافونتاج كونكورونسيال ايت ان افونتاج temporaire كنا شفناها في الشابيتر الاول. فبالتالي هذاك الشيء ضروري خاص تكون عندكم واحد الفكره وتكونوا على الاقل قريتوا هذاك الشابيتر باش يبان لكم الافكار اللي غادي نتخطيوهم باش نكتبوهم في الموضوع. دونك بالنسبه لهاد لا كيسيون هادو لي مو كلي اللي عندنا هو لافونتاج كونكورونسيال، لافونتاج temporaire او لا استراتيجي. فبالتالي هاد لي مو خاصنا ضروري نذكروهم ومنهم نبداو نجبدوا الموضوع اللي غادي نتخطيو اكثر. اون جينيرال لا كيسيون كتقول بانه باش لونتربريز تكون عندها واحد لافونتاج كونكورونسيال باش تكون متميزه على لي كونكورون ديالها على المنافسين خاصها تلجأ لواحد الاستراتيجي من بين ثلاثه الاستراتيجي اللي ذكرنا في الكور. يا اما تخصص بالنسبه للاستراتيجي با برودوي، يعني تحاول ما امكن تحط لي برودوي اللي هما انوفون، ولا تلعب على لا تكنولوجي تاع لي برودوي ديالها، ولا تلعب على لو مارشي. هادو هما لي استراتيجي اللي كاينين اللي خاص تلعب عليهم لونتربريز باش يكون عندها واحد لافونتاج كونكورونسيال. هذه هي الفكره بصفه عامه وحنا غادي نتخطيوها باغ ديتاي. اللي بغيت نقول كذلك بانه هاد لا ميثود اللي كنكتب بها انا ما كتعنيش هي فقط البوحده اللي صحيحه ولا هي اللي كاينه ولا هاد الشيء اللي صحيح. كل واحد ياخذ المعلومات اللي بغا ويكتب بالطريقه ديالو. بغيتي هاد الطريقه مرحبا، ما بغيتيش تقدر تاخذ المعلومات اللي بغيتي، وكل واحد من الاحسن يكتب بالطريقه ديالو باش ما تكونش تشابه في الافكار من بعد. الوغ بالنسبه لا كيسيون ديالنا غير من الاحسن نبدا بواحد لانتروديكسيون، واحد المقدمه اللي نشرحوا فيها التعريف تاع لي موكلي اللي عندنا ونهيئوا العرض. الوغ لافونتاج كونكورونسيال و لافونتاج كومبيتيتيف هذا واحد السينونيم تاع لافونتاج كونكورونسيال اللي من خلاله كتبين كذلك البروف انك راك عارف اشنو كتقول وعارف اش من شابيتر علاش كتهضر. لافونتاج كونكورونسيال و لافونتاج كومبيتيتيف ايت ان افونتاج temporaire. دونك هنا احترمنا وذكرنا هذاك لو مو اللي ذكرنا البروف باش كنستعملوا هذوك لي موكلي ديالو اللي منهم كنحلوا الفكره. واحد لافونتاج temporaire يعني temporaire اللي متعلق بلو طون، متعلق بالوقت. فبالتالي لافونتاج كونكورونسيال ماشي ديما لونتربريز كتبقى شاده هذيك لافونتاج ديالها ديما كتكون متميزه عليها في 10 سنين كامله، وانما متعلق بواحد لو طون يا اما مده صغيره ولا كبيره على حساب لونتربريز. فبالتالي هو لافونتاج اللي متعلق بالطون temporaire de l'entreprise sur ses concurrents، يعني اللي كيخلي واحد لونتربريز عندها واحد لافونتاج، عندها واحد التميز مقارنه مع المنافسين ديالها. C'est un élément qui différencie totalement l'offre d'une entreprise par rapport à ses concurrents et que l'entreprise doit le conserver durablement. هو واحد l'élément اللي يبين الاختلاف ولا اللي كيخلي واحد لونتربريز مختلفه توتالمون، مختلفه من ناحيه اش؟ من ناحيه لوفر تاع لي برودوي ولا لي سيرفيس ديالها. واحد لوفر اللي هو توتالمون ديفيرون دون انتربريز بارابور ا سي كونكورون، يعني كيبان بان واحد لونتربريز عندها واحد لوفر بيان او سيرفيس اللي مختلف على المنافسين ديالها. هادشي اللي كيخليها انها يكون عندها واحد لافونتاج على المنافسين ديالها. et que l'entreprise doit le conserver durablement. فقط ماشي خاص فقط يكون عندك لافونتاج كونكورونس بوحدو، ولكن حاول ما امكن انك تحميه وهذاك لافونتاج يبقى عندك لاطول مده ممكنه. باغ اكزومبل تحط شي برودوي اللي هو انوفون اللي ما تقدر حتى شي انتربريز توصل ليه، ولا تحاول ما امكن الا كان شي بروفي ولا شي اختراع تخليه ولا تنسبه للشركه ديالك باش ما يتقللش. فبالتالي هذه هي بكل بساطه واحد ديفينيسيون خفيفه اللي ذكرنا فيها لافونتاج كونكورونسيال و لا ديفينيسيون ديالها. وفي الاخير كنحطوا لا كيستيون اللي غادي نطرقوا لها في العرض: كيل رول جو لافونتاج كونكورونسيال بور لا استراتيجي دو لونتربريز. اشنو هو الدور اللي كتلعب لافونتاج كونكورونسيال من اجل لا استراتيجي دونتربريز. ندوزو دابا للعرض. لافونتاج كونكورونسيال سيكزيست
امتى كيكون عندنا هاد لافونتاج كونكورونسيال؟ باش كتكون واحد لونتربريز مختلفه على المنافسين ديالها. L'avantage concurrentiel s'existe lorsque l'entreprise cherche à innover et ses concurrents tentent d'imiter ou d'établir un avantage abandonné. امتى كيخلي واحد لونتربريز مختلفه على الاخرين وعندها واحد لافونتاج؟ فاش كتكون واحد لونتربريز شيرش ا انوفي، كتقلب على انها تجيب شي اختراع اللي هو جديد واللي هو ما كاين في السوق، فبالتالي وحده كتحاول ما امكن انها تجيب اختراعات جديده واللي هي مختلفه، وبحيث ولا في الطرف الاخر لي كونكورون ديالها المنافسين طونت ليميتي، يعني كيحاولوا فقط انهم يقلدوا هذوك البرودوي اللي ولا داك السيرفيس اللي كتلوح لونتربريز الاولى، فقط تقليد ايميتي اللي هي ليميتاسيون اللي هو تقليد، او ايطابليغ ان افونتاج ابوندوني، ولا كيحاولوا يجيبوا واحد البرودوي ولا واحد لينوفاسيون اللي كتكون دازت عليها الوقت ولا قدامت. فبالتالي كما كنشوفوا واحد لونتربريز كتحاول ما امكن تكون سابقه، كتانوفي، كتجيب شي حاجه جديده، والاخرين غير كيقلدوها ولا كيجيبوا شي حاجه اللي داز عليها الوقت. هذا الشيء اللي كيخلي ديما لونتربريز الاولى فايتهم بدرجه، اللي كيخلي ديما عندها لافونتاج كونكورونسيال. دونك هذا الشيء هو اللي كيخلي ان لافونتاج كونكورونسيال موجود عند شي انتربريز. من بعد لافونتاج كونكورونسيال سي بيان، دونك مزيان ان في واحد لو مارشي تكون واحد لونتربريز عندها واحد لافونتاج كونكورونسيال تكون فايتهم بدرجه، باش كيخلي واحد شويه المنافسه بيناتهم، لا كونكورونس اللي ذكرناها في لي شابيتر الثاني. دونك لافونتاج كونكورونسيال هو حاجه مزيانه، ولكن مي لافونتاج ابسولي دون à l'entreprise le pouvoir d'avoir une position dominante dont elle peut être tentée de mal utiliser. لافونتاج كونكورونسيال مزيان، ولكن فاش كيكون لافونتاج ابسولي، يعني فاش كيكون واحد لافونتاج اللي كيكون فقط عند شركه وحده، باغ اكزومبل شركه وحده هي اللي كتجيب اختراعات جديده، ولا هي اللي كتحط انوفاسيون، يعني فايتهم ماشي بدرجه وانما بدرجات اللي هي كثيره. باغ اكزومبل شي انتربريز اللي شاده واحد البار دو مارشي اللي اكثر من 90%، دونك هذا واحد لافونتاج اللي كيخلي هذيك لونتربريز عندها واحد لا دوموند كبيره ولا عندها واحد البار دو مارشي كبير. فبالتالي هنا ما كاينش منافسه صغيره، وانما المارشي باين راه مونوبول. هذا كيخلي هاد لونتربريز عندها واحد لافونتاج ابسولي، وهذا لافونتاج ابسولي غادي يخول لونتربريز انه يعطيها واحد البوفوار، كتكون عندها واحد القوه وكتخليها في واحد لا بوزيسيون دومينونت، واحد الوضعيه مهيمنه، حيت هي اللي شاده المارشي، هي اللي شاده واحد لا دوموند كبيره من لو مارشي. ولكن فاش كتكون عندها الهيمنه هذه كامله وهذا البوفوار كامله، تقدر انه il peut tenter à de mal utiliser، دير واحد المال اوتيليزاسيون تاع داك البوفوار اترافير كوا، اترافير باغ اكزومبل انها تزيد في لو بري، بما انها هي بوحدها اللي كاينه في السوق، هي شاده 90% ديال المارشي، هي اللي عندها لا دوموند كثيره، تقدر تزيد لي بري، تطلع لي بري لاي حاجه بغات، وما عند حتى شي واحد يقول لها لا، وهذا الشيء غادي يكون ماشي في صالح لو كونسوماتور فينال. فبالتالي لافونتاج كونكورونسيال مزيان، ولكن لافونتاج ابسولي كيخلي عند واحد لونتربريز واحد البوفوار اللي هو كبير، اللي تقدر انها توصلوا لسوء استخدام هذيك السلطه، واللي غادي يكون ماشي في صالح لو كونسوماتور. الوغ لافونتاج كونكورونسيال مزيان، ولكن لافونتاج ابسولي لا. Après, pour que l'entreprise dispose d'un avantage concurrentiel, elle doit agir sur une stratégie parmi les trois. باش l'entreprise يكون عندها واحد l'avantage concurrentiel تكون مختلفة ولا فايتة لي زونتربريز الاخرين بدرجة، خاصها تاجير، خاصها تخدم على وحدة من بين لي 3 استراتيجي اللي هما سواء لا استراتيجي دو برودوي ولا لا تكنولوجي ولا لو مارشي. دونك هنا ذكرنا لو مو تاع الاستراتيجي اللي هو كان باغمي لي موكلي اللي كان في لا كيستيون. فبالتالي كاينين 3 استراتيجي، يا اما كتركز لونتربريز على البرودوي ولا التكنولوجي ولا لو مارشي باش يكون عندها واحد لافونتاج كونكورونسيال. Premièrement pour le produit، اولا بالنسبه للبرودوي كيفاش هاد لونتربريز انطلاقا من البرودوي غيولي عندنا افونتاج كونكورونسيال، انطلاقا من لا استراتيجي دو ترافاي سور البرودوي غادي يولي عندنا افونتاج كونكورونسيال اترافير que l'entreprise doit s'appuyer sur l'innovation de concept radical، يعني تحاول ما امكن تجيب شي حاجه اللي هي انوفي، شي حاجه اللي هي جديده، اختراع اللي هو ما كاينش في السوق، اللي تحيد به هذاك الكونسيبت راديكال، يعني دوك الافكار ولا هذاك الشيء القديم. باغ اكزومبل فاش كتجيب في اول مره بانوا التليفون تاكتيل، فبالتالي راه حيدوا هذيك الفكره القديمه اللي كانوا بالتليفون بارتوش. فبالتالي هذا راه باغمي لينوفاسيون، ولونتربريز اللي اول وحده في السوق حطات هذا لو برودوي هذه راه كان عندها واحد لافونتاج كونكورونسيال اللي هو باين. الوغ تقدر يا اما انها تابوي على لينوفاسيون دي كونسيبت راديكال، ولا اميليوري لو نو اي لا نوتوريتي دونتربريز، ولا تحاول ما امكن تخدم على لو ماركتين، ولا تزيد من السمعه
تاع لونتربريز اترافير لو نو. باغ اكزومبل فاش كنقولوا كوكاكولا، ماكدونالدز، اديداس، هادو كاملين دي زونتربريز اللي خدموا على البرودوي ديالهم وبالضبط في لو نو ولا نوتوريتي بالسمعه تاع لونتربريز اترافير لي بوبليسيتي اي لو ماركتينغ. دونك هادو تا هما باغمي لي استراتيجي داخلين في البرودوي، ولا سينون دو بروبوزي دي بيان اي سيرفيس بارفيت كوريسبون اوز اتون دي كليون. ولا الا ما بغاتش تانوفي، ما قداش انوفي، ما قداش انه تعطي تاميليوري لا نوتوريتي ديالها، تقدر فقط انها تعطي دي بيان ولا لي سيرفيس على حساب لوفر ديالها اللي هما كوريسبون اوز اتون دي كليون، يعني بحال كتعطيهم داكشي اللي بغاو بالضبط. يعني بالنسبه لي سناك ولا لي ريستورون، دونك كيف اون فوا غادي يكون هذاك المذاق مزيان، هادشي غادي يخلي انه لي كليون غادي يعجبهم هذوك لي زاتونت اللي بغاو لقاهم في هذاك لا ريستورون، وبالتالي غادي يخلي ان هذاك لا ريستورون عنده واحد لافونتاج كونكورونسيال انطلاقا مناش من هذاك البرودوي باغ اكزومبل لي بلا ديالهم اللي خدموا عليهم. فبالتالي هنا لونتربريز استعملت لا استراتيجي تاع البرودوي باش يولي عندها لافونتاج كونكورونسيال على لي كونكورون ديالها. دونك هذه هي بروميير استراتيجي. Deuxièmement, pour la technologie, l'entreprise doit renforcer sur l'avance technologique qu'elle a apporté une position dominante face à ses concurrents. دونك باينه بالنسبه لا تكنولوجي، خاص لونتربريز تحاول ما امكن تخدم على لا تكنولوجي ديالها. وهنا كنقولوا بالضبط بالنسبه لو مارشي تاع لي تيليكومونيكاسيون ولا مارشي تكنولوجي، باغ اكزومبل لي سمارت فون، لي بي سي بورطابل، لي تابليت، وحتى بالنسبه لي فواتور الكتريك. هنا خاص ما امكن لافونتاج كونكورونسيال ولا لونتربريز تخدم على لا تكنولوجي ديالها. هادشي اللي غادي يخلي انه لا تكنولوجي تاع لونتربريز عندها واحد لافونتاج كونكورونسيال اللي غتبروبوزي واحد البرودوي اللي هو مختلف، ولكن انطلاقا من اش ماشي بالنسبه للمذاق، وانما بالنسبه لا تكنولوجي ديالها اللي غادي تكون في واحد السمارت فون باغ اكزومبل وما غاديش تكون في لي سمارت فون الاخرين. هادشي اللي غادي يخلي لونتربريز عندها واحد لا بوزيسيون دومينونت في واحد السيطره مهيمنه مع لي كونكورون ديالها، يعني غتكون هي ديما سابقون بخطوه ولي كونكورونس ديالها لا. هادشي غادي يخلي انها عندها افونتاج كونكورونسيال انطلاقا مناش من لا تكنولوجي ديالها ولا ديك الخدمه تاع انها تاميليوري لا تكنولوجي تاع لي برودوي ديالها. وفينالمون اخر استراتيجي اللي خاص تخدم عليها لونتربريز فينالمون لو مارشي sur lesquels est planté que l'entreprise doit le bien choisir car il lui procurera un avantage concurrentiel. هنا par exemple إلا l'entreprise ما قداش أنها تلعب على le produit ولا لا تكنولوجي، تقدر أنها تلعب على المارشي. عندك par exemple المارشي فين كتكون ولا فين كتصايب هذيك l'entreprise ديالك بيان سور كيعاونك، يقدر يا اما يعاونك ولا يحطمك. par exemple هنا l'entreprise خاصها تحاول ما أمكن تاخذ بعين الاعتبار ودرس مزيان ولا بيان شوازيغ هذاك البرودوي. علاش؟ حيت هو اللي غادي يعاونها باش يكون عندها واحد لافونتاج كونكورونسيال. كيفاش؟ بحال لو كا تاع لو مارشي دي زونغري دون اون ريجيون اغريكول. فاش كدير كتكون تاع واحد لونتربريز اللي لا برودكسيون ديالها تاع الحبوب تاع لي زونغري تاع الاسمده باغ اكزومبل، هذه هي لاكتيفيتي ديالك. وكتكون انت اصلا المارشي فين خدام هو في واحد المنطقه فلاحيه. بيان سور هذاك الشيء غادي تقام هذاك البرودوي ديالك غادي تقام رخيص حيتاش انت في منطقه فلاحيه، وكذلك غادي تفهم بالضبط اشنو الاحتياجات تاع المنطقه. فبالتالي هنا اشنو اللي عاوننا؟ ماشي البرودوي وماشي لا تكنولوجي، وانما لو مارشي حتى هو كيعاوننا باش انك يكون عندنا واحد لافونتاج كونكورونسيال. باغ اكزومبل فاش كتكون انت عندك لونتربريز في هذيك لا ريجيون اغريكول كيتقام عليك لو كو تاع البرودوي رخيص، فبالتالي كيكون حسن من انها من ان هذاك الكونسوماتور يجيب السلعه من برا اللي غتزاد عليها الضريبه واللي غتزاد عليها الترونسبور اكسيتيرا. فبالتالي هنا اللي خلى هاد لونتربريز يكون عندها واحد لافونتاج كونكورونسيال ماشي البرودوي وماشي التكنولوجيا، وانما لو مارشي حتى هو عاوننا باش اننا نختلفوا على لي زونتربريز الاخرين. وهاد لونتربريز بالضبط اللي اختارت لو مارشي اللي هو مارشي تاع لي زونغري وبالضبط في لا ريجيون اغريكول غتكون هي اللي مختلفه عليهم، وغادي يكون عندها لافونتاج كونكورونسيال كبر من المنافسين ديالها. فبالتالي بكل بساطه هذا هو الموضوع. بالتالي هذه الطريقه باش اللي بانت لي انا مزيانه. كيف ما قلت من قبل تقدروا تزيدوا اللي بغيتوا تنقصوا اللي بغيتوا، فقط هذه هي الافكار اللي خاص ضروري تذكر انطلاقا من لا كيسيون. والا غلطت شي حاجه ولا كان عندكم شي تصحيح ولا شي حاجه ما رديتها للبال، خليوها لي في لي كومونتير، ومرحبا بجميع الاسئله ديالكم والملاحظات.
نتمنى يا رب تكون وصلت الفكره تكون هاد لا فيديو هادي عجباتكم وفاتكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. شكرا، تهلاو في راسكم.